بحر الشارقة لوحة ساكنة ساحرة، عليه مراكب راسية وأخرى جارية، تلك أنهكها طول الترحال في بحار الله الواسعة، فألقت برأسها في حضن المرسى تستريح قليلا، وهاتيك تستعد لسفر لا يعلم مداه إلا الله. هنا من يودع وهناك من ينتظر، مراكب تجيء ومراكب تمضي، تماما كالبشر في حلهم وترحالهم، في مجيئهم وذهابهم، إنها الحياة. لكن مراكبنا ليست تلك وليست هاتيك، مراكبنا هي هذه، لم تصنع من حديد ولا خشب، بل صنعت من ورق كأنه ذهب، حوى العجاب العجب. أما الأشرعة والسواري فمن نياط القلوب ولمعان الأفكار، إنها الكتب. ونحن في برنامجنا هذا أيها الأعزاء سنسافر في كل مرة على مركب واحد من مراكب الشعر نحو عالم يزدان بالجمال والسحر، ويفيض بمعاني المحبة والسلام، يفيض بالنور. أهلا بكم في مراكب النور. جئت اليوم وفي يدي مركب من مراكب النور، ربانه شاب مبدع، شاعر في مقتبل العمر، ولكن تجربته الشعرية لافتة. شاعر إماراتي أصيل يسير على نهج الأقدمين في التعبير عن خلجات النفس وقضايا الوطن وهموم الإنسان العربي، وهذا هو ديوانه بيت آيل للسقوط، وهو عنوان إحدى قصائده. يقول في مطلعها: من أقاصي الجراح جئت نحيلا، فوق رأسي حملت هما ثقيلا، يجلس الليل في زوايا جنوني، وعلى الخوف أستريح قليلا، زارني الصمت خلته مثل ذئب، يملأ القلب رهبة وعبيلا. وحدها الشمس تطرد الهم عني، والصباحات تفتح المستحيلا. أيها الجالسون في بيت شعري، كيف أنتم فيه؟ كان جميلا، عشت دهرا أؤثث البيت كيما تستريحون، أو يكون مقيلا، وأنا عشت والرصيف صديقي، فوقه كم وجدت حرفا خليلا، وأنا عشت والرصيف صديقي، فوقه كم وجدت حرفا خليلا، بين جرحين أحتسي كأس صبري، وكأني وجدت صبري قتيلا، موطني جرحي القديم وجرحي وجهتي التي لا تراني حليلا، بين منفاي صار لليل بيت يغرس الجرح فيه مني نخيلا، ليس منفاي موطنا لطموحي، إنه صار للجراح بديلا، أنثر القمح فوق رأسي فإني جئت كالطير لا أمل الهديلا، آيل للسقوط بيت الأمان أنقذوا سقفه يعود جميلا. الشاعر الجميل محمد عبد الله البريكي في ديوانه هذا طائر محلق في سماء الشعر بجناحي الكلمة والمعنى، إنه يبتكر المعاني الفريدة غير المسبوقة ويكسوها برداء الكلمة الساحرة، فيبدو البيت الشعري عنده وكأنه عروس تتزيى بأجمل حلة في أحسن منظر. على وبر تعاتب يا قتيل، فلا ظل عليك ولا نخيل، تفتش عن بقايا، لا بقايا سوى وجع وأنت له خليل. أمن سعف أؤثث للمنافي، أمن تعب يسافر يا رحيل، تركتك بعد أمتعتي فقالت على قلق يناوئني ثقيل، إلى لا شيء لا شيء، وأنى لهذا الإرث أن يجد الدليل، أنا المعجون في أرقي ولكن أقول لدمعتي ليلي طويل، دم الأحلام
أنزفه وأنسى بأن دمي على ذنبي يسيل وتصلبني خطايا العمر حتى أبوح بكل جرح يا فتيل وجدتك والمسافات استباحت خرائط رحلتي وأنا السبيل تغادرني القوافل أغنيات وأوردتي يشح بها الهديل بلا سفر يمر على صباح يصافحني به يوم جميل جناحان المسافة والأمان وبينهما أنا الصوت العليل هنا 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 في خيمتي جمر تغنى على ضلع من المنفى نحيل ولكني قتيل في طموحي فلا ظل علي ولا نخيل لنا بيت بشارقة فسيح من الأتعاب فيه نستريح تظلله القوافي حانيات ويسكن روحه الشعر الفصيح هذا البيت هو بيت الشاعر في الشارقة ومحمد البريكي هو مدير بيت الشعر شاعر يطرق مختلف أغراض الشعر بأسلوب مختلف عما هو سائد متميز عن الموجود حتى وهو يغوص في بحر الإلهام ويحلق في فضاء الخيال إذا بجميلة الجميلات لغتنا العربية تتملك عليه إحساسه وتأخذ بمجامع القلب منه هنا قابليني فوق حنجرتي وعانقي حرفي المجنون في شفتي وسافري في وريدي وافتحي مدنا محتلة من جيوش الحب في رئتي وقابليني على الأوراق فاتنة ليزهر البوح من أمطار محبرتي يا نخلة هز وجدي جذعها زمنا فساقطت رطبا للناس قافيتي وكنت من قبل في المحراب راهبها أدعو ليخرج حزن الروح معجزتي طيرا أحلق هذا الكون لي شجر وفوق أغصانه أشدو بأغنيتي فهل سمعت بأن الطير تطرده أغصانه حينما يشتاق سيدتي من أنت هذا سؤال كان ينشده صمتي وأعجز عن إرضائي أسئلتي من أنت موسى أنا في البحث أتعبني توقي إلى الفهم ساق الحرف أدعيتي مذ غاب في البحر حوتي قلت يا قدري عد بي إليه لكي أعدو بأشرعتي حتى إذا جاء أمر الشوق منتشيا وفارت النور أشعاري بأخيلتي وسيرتني على أمواج لوعتها ثم استويت على جودي أمنيتي قالوا وصلت فمن تلك التي قلبت كل الموازين حتى قلت فاتنتي وكأي شاعر يجري في دمه حب العروبة وشرف الانتماء إليها يتغنى محمد البريكي بأمته وأمجادها ومآثرها ويتطلع في قصائده إلى الغد المأمول الذي يعيد للعروبة ألقها وبريقها ومكانتها بين الأمم الأخرى وبالرغم من ذلك لا تخلو قصائده من مسحة حزن في أمل بلون الحلم وطن بلون الحلم يعزف يا ترى ألديك ما يكفي لتبصر ما أرى تتلبس الغيم الذي خرجت له أنفاسنا بالأغنيات ليمطرا لن يكشف التأويل خلف ضبابه شجرا يظلل مقلتيك وأنهرا للبيت في سفر القصيدة حاجب والليل في نفق المدينة كبرا مذ كان بطن الحوت يحضن صرخة البحر كان على الغواية مخبرا أنا لا أسبح كي أسوق قبيلة جرحي قبائل والحروف له قرى ما عدت من بحر الضباب بغيمة الغيم عاد ولست أفهم ما جرى عزفت على عش الطموح حمامة لكن هذا العش كان مبعثرا
ودخلت في حرب أذود عن الحمى وحملت وردا في يدي وخنجرا لم تنكر الصحراء نقع غبارها فالسيف يعرف في الوقيعة عن ترى. في الصفحة 27 قصيدة بعنوان آت من البحر، ومحمد عبد الله البريكي ابن مدينة البحر ابن الشارقة، ويسمع في أغلب قصائده هدير البحر، وتشتم رائحته ويستطيب نسيمه وتعزف أغانيه. يقول في هذه القصيدة: آت من البحر ماذا بعد أغنيتي، يا مال يسأل عن أمسي وعن خبري، آت أجر خيوط الشمس من يدها وأترك النوم منكبا على كدري. إليك يا لغة الأحلام يسبقني مد من البوح ينهي ثورة الحذر، مدينة شكلتها الريح أدعية عند انتباهة خيط الضوء في السحر، تطير مثل فراشات صحت وبدت توزع الحب بين الروح والشجر، وشارع يلثم الزيتون من فمه كأنه عرس لحن يمتطي وتري، أخادع اللحن في قيثارتي وبه من المآسي فنون الحب والكدر. تعال هذه يدي للحب مطلقة تقتات نصف ربيع العمر من صوري، على مرافئ نبضي تلتقي مدن تحدث الريح عن حلي وعن سفري. تعال خارطة المنفى بي اتسعت وبعثرتني رياح خلف منحدري، ما زلت أسأل والأيام أشرعة يا هذه الريح هل ما زلت في أثري، هنا سأبحث عن حضني ومدفأتي تاريخ تكتبه أنثى على قدري. يا هذه الأرض هل لي ها هنا كفن وهل لبعضي سرير يحتوي مطري. في الحقيقة وأنا أقرأ ديوان الشاعر محمد البريكي ترتسم أمامي صورته وهو يشارك في الملتقيات والمهرجانات الشعرية ويأسر المستمعين بإلقائه الجميل. وهنا أقف في الصفحة 145 على قصيدة عنوانها رواية عشق، يقول في مطلعها: يحق لها ما لا يحق لغيرها، تجول وتلهو في الفؤاد وتلعب، وعلى الفور تذهب بي الذاكرة إلى الأمس القريب يوم ألقى هذه القصيدة في إحدى الأمسيات الشعرية بمعرض الشارقة الدولي للكتاب في دورته الأخيرة. يحق لها ما لا يحق لغيرها، تجول وتلهو في الفؤاد وتلعب، رواية عشق سردها متألق على ورق الأنفاس بالحب تكتب، تغيب عن الوعي المعتق بالجوى وتبعد شيئا عن فضائي فأتعب، هي الألق الممتد في كون غربتي، هي النغم الكوني يشجي ويطرب، لها نصف نهر دافق بحنينها ونصف إليها بالعواطف يسكب، لها نصف نهر دافق بحنينها ونصف إليها بالعواطف يسكب، إذا منعت عن غيرها أنهر الهوى فنهري إلى شطآنها يتصبب. على شرفات الحرف يرقص طيفها وأكتب بعضا منه حبا وأشطب، وإن أقبلت والعطر يتبع شوقها تداخلت الأزمان فالوقت يهرب، سكبت لها في البعد فيض مدامعي ففي راحتيها الدمع بحر ومركب، شريكة هذا النبض عشنا عطاءها وفي مقلتيها كلنا نتقلب. سكبت لها في البعد فيض مدامعي ففي راحتيها الدمع بحر ومركب، شريكة هذا النبض عشنا عطاءها وفي مقلتيها كلنا نتقلب. ما أجمل هذا البوح
وما أشف هذا النور المنبثق من حنايا الأبيات يبدد ليلا في نفوس المحبين الحيارة ويهدي إلى الصباح كم من سهارة. من ذا سيعرف عن سواك سواك يا من شجوني تحتفي بجفاك. غادرت محراب العيون ولم يخن ألق الحروف جوارحي وهواك. مذ غبت إبهامي أظن بأنه شفتي التي عضت على ذكراك، فرسمت لي وطنا وحل بأرضه بوح الجنون، ووحدتي ورؤاك ضدان يلتقيان، وجه قصيدتي يجري إلى اللقيا وظهر خطاك. ضدان يلتقيان، وجه قصيدتي يجري إلى اللقيا وظهر خطاك، وظهر خطاك ضدان يلتقيان، وجه قصيدتي يجري إلى اللقيا وظهر خطاك ضدان. أنت أنا أجيء ويختفي من غرفتي ورد الهوى ورضاك، متعثران وليس يجمعنا سوى، متعثران وليس يجمعنا سوى درب إذا تمشي عليه فداك. تمشي هنا والنبض قبل خطوة داست عليه بخفة عيناك. ضدان لا قلب أتاك كأنه طفل أسمي دمعتيه ضناك. أنا يا أنايا أعيش كاخترع الرضا، فبدون ظلك أو بدون نداك بركان أحزاني يثور ويختفي تحت الثياب ولا يراه سواك. هكذا هو شعر محمد البريكي، حتى وهو يتغنى بالأمل وصور الجمال تبدو ملامح الحزن واضحة أحيانا، وأحيانا تختفي خلف ستائر من الابتسام يسدلها على أمانيه وأحلامه. يسكن الليل والصباح لا يجيء، وتغيب النجوم ولا تجف الدموع، شيء من الألم ممزوج بالأمل. سكن الليل والصباح كسيح، ومناخ نفسي رعد وريح، كلما غاب في المجرة نجم جاء نجم من الظلام يبيح. بين عيني غيمة تتجلى وعلى الخد جمرة تستريح، بين عيني غيمة تتجلى وعلى الخد جمرة تستريح. كلما هممت أمسح دمعا قال كفي لمقلتي طريح. انفجاران في الصدر بركان شعري وشعور من الفراق جريح. ما لهذا العقوق بيني وبيني، ولماذا الشعور دمعا يسيح. كلما نمت والظلام يصلي كان خدي على الوساد يصيح، كلما نمت والظلام يصلي كان خدي على الوساد يصيح. سكن الليل والقصيدة طيري وجناحاي دارج وفصيح. افتح الباب إن في الصدر ضيقا أيها الليل فالنهار فسيح. افتح الباب لست إلا سؤالا يسأل الشعر أين المليح. كل ديوان شعر عالم من الرؤى والأفكار والتأملات التي تفتح نفذة يدلف منها النور إلى نفوس عبث فيها الظلام. وديوان الشاعر محمد عبد الله البريكي هذا بيت آيل للسقوط، يفتح من هذه النوافذ الكثير ويخاطب فينا الرجاء ويمضي بنا مع بنات إلهامه إلى الصباح الجديد المشرق. إنني أتساءل كيف يمكن لابن شارقة الجمال والفن، شارقة الثقافة والإبداع، ألا يقبل بعد كل هذا الترحال
جبينها المرصع بلآلئ الوفاء والحنان هذا الكوكب الوضاء الجميل. هي كوكب النور الجميل ورونقه ومنابع العز الكريم تدفقه، تصحو بذاكرة المكان فيحتفي فجر الحياة بعين حب بارقة. أرض على جنح الغمام محلقة، تصحو على خد الضياء لترافقا، في قلبها صوت الثقافة صادح ومنارة الإسلام فيها بارقة. على مركب من مراكب النور التقينا، وها نحن نودعكم وداع الشعر الموشح بأمل اللقاء المتجدد على مركب آخر من مراكب النور. إلى اللقاء.